عمري ما رديت البال الكبص ديالها كي داير حتى لذاك النهار. هذيك الدريه المخزه عمري ما شفتها حتى لذاك النهار تاملتها. الحب صعيب. صافي ما بقيت صارحه انا في هذاك الشيء ديالي حتى دار داك ال audio v وهزيتو باش نسمع عاوتاني اش قال ليا. ولا لقاه قال لي هو حفيظة عندك ما تكونش عجبتك هضرتي ولا دسرت عليك ولا بسلت عليك ولا شي حاجة. والله حفيظة الا كنبغيك كنبغيك وكتعجبيني بزاف بزاف، من شعرك، من وجهك، من الضحكة ديالك، من رجيلاتك، منك كلك. بدا كيدخل معايا في الزايد، ما حملتو يقول لي هذيك الهضرة كيفاش رجيلاتك ولا. صافي وخليته ما جاوبتو ما نفستو، واخا بقى فيا الحال. انا غير ال audio الثاني قال لي رجيلات، اش غيقول لي في ال audio الثالث؟ اللهم نخليه ما نجاوبوش. انا ثقيلة كي ديك الثقاله اللي كيعلقوا في الباب ديال الحمام، ما تهزيها انت وباك وامك وخوتك، خاصك اربعة الرجال عاد يهزوها. صافي هي هذيك، انا تضربت دوره في الدار، درت داكشي اللي خصو يدار، جمعت معاهم شوية وانا نرجع عنده الواتساب اللي فيا ما هناني. تقاليت حتى عييت ولكن خفافيت شوية، وانا نقول ليه ما فهمتكش مزيان السي محمد، اشنو بغيتي تقصد؟ احنا البنات ضروري تسوليه ما فهمتكش باش يزيد هو يعبر لك. انت راه قال لك كنبغيك، ولكن انت كتقوليه كيفاش ما فهمتش باش يعاود يقول لك كنبغيك وكنحبك وكنعشقك وداك الشيء كامل. صافي السيد طلق، كنهضروا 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 في ديك العشية حتى لشي 2 د الليل. ما عمرني في حياتي سهرت حتى للجوج الا كانت عندي شي commande زربانه، حيت انا مني الخدمة مني القراية. 10:30 maximum كتلقاني نعست. الا داك النهار سهرت مقابله التليفون والحب والغرام، وهو كيعبر ويقول ما عبرتش، وانا غدا قارية وهو غدا غيحل الحانوت مع بكري، وكيكتب بالعربية الفصحى وكيصيفط الاشعار الاشعار الاشعار، غير كيكوبيهم ويصيفطهم ليا. انا ما عقلتش متى داني النعاس. الصباح كنفيق كنوجد راسي باش نمشي للقرايه، عينيا زرقين و les cernes كحالو، هادشي اللي غنصور انا من السهريات والحبيات. ولقيتو مخلي ليا message: صباح الخير النويويره ديالي، صباح الخير الشوكولاتة اللي كتصايب الشوكولات. اش درنا؟ اشنو قلنا دابا؟ صافي هو دغيا باغي يزرب عليا ويولي علاقتي به عندها شي سميه، وانا نقول ليه كيفاش اش درنا دابا واشنو درنا؟ هادشي غير في الميساجات قال لي داكشي اللي قلت لك البارح وعبرت لك على الحب وقلت لك انا راه كنبغيك وبغيت نتزوج بك وكذا، اش قلتي دابا؟ واش موافقة تكوني en couple معايا؟ واش موافقة تصاحبي معايا؟ بالعربية تعرابت. قولي لي شنو درنا؟ قلت ليه محمد كيفاش شنو درنا؟ جبتي قوالب تاع السكر، هذه هي التعارف اللي تعرفتي، السلسلة ديال الذهب اللي جبتي، باك امك اللي دقيتي بابنا، النهار ديال التعارف اللي درتي، قفاطن الجوهرة اللي حطيتي في الطبق، اشنو درتي باش انا نقول لك ها شنو قررت؟ بحالي العيالات رخصوا راسهم حتى وليتو تسحبونا كاملين رخاصات. اش قال لك راسك السي محمد بارك الله فيك؟ قال لي لا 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 الله يهديك حفيظة. هو صافي غير ال audio مبقاش كيكتب. الله يهديك حفيظة، انا ماشي هادشي اللي قصدت، غير قلت لك زعما نتعارفوا ونكون انا وياك مصاحبين ونخرجوا، عاد داكشي راه يجي من بعد، راه غنجي نخطبك وغنجيب والديا ونشري لك، ماشي الا كانوا الناس كيشريو القفطان ديال الجوهرة انا غنجيب لك جوهره ديال القفطان، انا غنصايب لك القفطان بحال ديال لاله سلمى، بحال هادوك اللي غنصايب لك، انا غنجيب لك ماشي الذهب، غنجيب لك انا صندوق ديال الذهب، السبايك ديال الذهب غنجيبهم لك، انا مضمه اللي غتحزمي بها ديال الذهب حفيظة. صافي وانا نقول ليه ما تعاودش تجبد معايا هاد الهضرة ديال اشنو حنا درنا دابا. اسحاق انا كنتخطب في التليفون وفي الميساجات ديال 12 الليل، لا عاش ولا كان، لا يحييك ولا يتمنيك ولا يطول الزمن عليك حتى تقول لي اش درنا دابا. صافي هي هذيك، انا حشمت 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 ما رضيتش مازال نمشي نتقطع عنده اللوازم الحلويات، الوجه باش نشوف فيه والعينين اللي نزكي فيه ما بقاوش عندي. مورا ما قال لي هكاك نهضر معاه في التليفون واخا. ايوا صافي هي هذيك، وفي نفس الوقت قلت انا غنقصح راسي وما غنديرش فيها سهلة، واصلا هو السيد عاطي العين وما بيهش وزوين وخدام، وصافي الا بغاني يجي يتزوج بيا ما عندي ما ندير انا بهذاك التزلال في التليفونات. صافي دازت واحد السيمانة خاصني السلعة، ما بقى عندي لا دقيق لا داك التزويقات لا. حتى حاجة مازال باش نخدم. يطيح الفار ويتزوى في البيت، ما عندي قد اللي تاكل النملة. صافي انا نقول غنمشي عنده ونلبس نضاضر كحلين. فعلا مشيت عنده بنضاضر كحلين، ما قديتش نشوف ليه في عيني حيت العينين هما اللي كيحشموا للناس. ايوا مشيت عنده بغا يفرفر، هو بيض ولا احمر، ويمشي لهنا ويجي لهيه ويطلع ويهبط ويهز ويحط وتفربل ويديه كيترعدوا. حفيظة ما قلتيش ليا غتجي، كون قلتيها ليا، ما علمتيني ما والو، غبرتي، ما بقيتي كتصيفطي الميساجات، ما كتجاوبي على ميساجاتي كذا كذا. قلت ليه ها انت محمد راه خاصني التقديه، خاصني 2 كيلو ديال الشوكولا، خاصني البيض، خاصني الكحل، خاصني كذا خاصني كذا، جمع لي هادشي نمشي ندير واحد الدورة ونجي ناخذو. لا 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 لا، فين غديري الدورة؟ جلسي هنا دابا نجمعوا لك الدورة اللي غادي ديري، جلسي ديريها معايا، جمعي معايا شوية، جلسي حفيظة جلسي، ها الكرسي. قلت ليه لا راه زربانه. خرجت انا مشيت نقضي شي غرضات اخرين وجيت لقيتو جامع ليا داكشي وحطو في الميكا. صافي جيت نخلص، قال لي والله ما نشدها. ويلي على الله ما تشدها، والله حتى تشديها، والله ما تشدها، والله حتى تشدها، والله قلت لك كذا، وحافظه سيري فحالك ما تخسريش معايا الهضرة، والله يهديك محمد هاكا انت كتبيع وانا كنشري. كان وياه في هذاك المحل، هو يحلف وانا نحلف، حتى الاخر حطيتها ليه هو يلوحها ليا 200 درهم وشي حاجة. صافي وانا نقول ليه شوف محمد، عمرني مازال ولا رجليا توطى في هذا المحل، ما عمرني مازال نتقدى عندك، انا ما نقدرش على هذا الشيء. قال لي صافي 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 غير سيري وغنتفاهموا ويكون خير، واخا لا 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 تجيش كاع مازال الهشاميه زعما. صافي ومشيت للدار بقيت كنفكر كنقول اش هذا الشيء، اش هاد الفضيحة كندير، اش هاد الشوهه. العيالات اللياتي كيخدموا بدراعهم وكيجيبوها حلالا طيبا، وجالسه انا ندخل في هاد الباترونيت يبقى هو يعطيني فابور وانا نخدم. ملي هو غيعطيني فابور يعطيني نيت الفلوس صافي ونجلس ونبقى دوك البنات اللي كيبروفيتيو ويفتخوا الدراري. لا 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 لا، انا ماشي من هذاك النوع. غدا ولا بتغدا يبغي يخلص شكلاطو ويخلص سلعتو ويخلص حوايجو ويقول لي اري بوسه هنا، اري شده هنا، اجي جلسي في المحل، طلعي معايا للدار، اجي نديك البحر، اجي كذا، اجي تشوفي الطلامط. لا عش ولا كان. اش خصك حفيظة بدات بالقديده، هاد الشيء اللي بقاني كنت زياني وتكمليها. صافي مشيت للدار، صايبت السلعة ديالتي، صايبت الشوكولاط اللي عندي غدا وداك الشيء كله، وهو يصيفط ليا message وجاوبته لاباس كي دايرة، قلت ليه بخير اش كديري خدامه، وبقينا مجمعين انا وياه. هو يقول لي ما عجبتنيش ديك الهضرة اللي درتي وداك رد الفعل ديالك، انا قلت لك خدي السلعة وانت كتناقشي معايا، من اليوم فصاعدا حفيظة السلعة ديالتك كلها غتجي تاخديها انت فابور. قلت له لا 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 لا, لا محمد، انا دابا ما مرتك ما خطيبتك ما حتى حاجة، انا ما بغيت سلعتك فابور، غدا غدا تقولي خلصيها بشي حاجة اخرى. كاينه شي حاجة فابور في هذا الزمان؟ الهندية اللي فابور راه فيها الشوك، الثمن ديالها هو هذاك الشوك. صافي بقينا مناقشين، قال ما قال قال ما قال قال ما قال، انا وياه في هذاك الواتساب تتفقنا وتفاهمنا. قنعني قال لي انا غنبقى نعطيك وشوفي ما تهزيش الهم، انا اقرب فرصة ممكنة غادي نجيب امي وبا ونجي نخطبك احفيظه. قلت ليه صافي، وفعلا انايا طيحت ودني بحال ديال الحمار، وليت كنمشي كنتقدى عنده وما كيبغيش يتخلص مني وكيعطيني السلعة فابور. دازت واحد 3 شهور على العلاقة ديالتنا انا وياه، 3 اشهر، الحب والغرام، وانا بغيتك وانا هكا وانا كنحماق عليك وانا ما غنتسطاوي لي ما جانيش النعاس وانا هادي وانا هادي. هادشي كله حيت انا ما عطيتوش القيمة، ما عطيتو راس الخيط، ما تبادلت معاه الحب، ما عطيتو راسي ما والو. صافي واحد النهار كنت عنده في المحل وهو يقول لي جابك الله. قلت ليه شنو؟ قال لي هاكي هاكي راه المهم عاش كندوي. لقيتو دار التليفون ملصقها في ودني وكيهضر. قلت ليه؟ قال لي امي يلاه كندوي ليها عليك. قلت لها واحد البنت مربوعه القد كذا كذا، كتقرا وكتخدم على راسها والاخلاق والجمال، وبيت نخطبها وجابك الله. سيمانه هادي وانا كنهضر انا وامي غير عليك. قالت لي والو هاد البنت اللي دايرة فيك هاد الحالة نجي نخطبها لك في اسرع وقت ممكن. هو كيهضر امو كتسمع وانا كنسمع تتبات، وكيقول لي هاكي وكندفع هاكي وكندفع. حشمت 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 وما قديتش نشد هذاك التليفون، يدي طاح فيهم بوفالش كيشطحوا، ما قديتش نشد التليفون نهضر مع المراة، ما رضيتش. صافي ويطلب فيا وهاكي عافاك انا مزوق فيك، وكنسمع مو في le haut-parleur: ها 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 حشمات حشمات ولدي ياك مسكينه، وبنتي راني نهضر معاك وعروستي الجديدة وعروستي المستقبليه. وانا نشد هذاك التليفون، الو، ما بغاتش تخرج ليا، ما بقيت عارفه اش كيقولوا الناس. قلت الو، وتقول لي وكي دايرة حفيظه، لاباس عليك، كلشي بخير، هانيه؟ ايوا لاله هانتي، ولدي راه داير ليا عليك حاله، ابغى يموت ويتسطى عليك. انا كنقول غير ها ها ايه يا خالتي، ها ها واخا، ها ها كذا كذا، وانا نلوح ليه التليفون وزدت مع الطريق، ما بقيت لا تقديت لا مشيت لا جيت لا والو. الغد ليه بالضبط رجعت، حيت انا اصلا كنت ماشية باش نتقدى وما تقديتش حيت هضرت مع مو وحشمت. صافي رجعت عنده، لقيتو سد النص ديال البيبان في الكراج والنص حالهم على غير العاده، وما كيسدش في هذاك الوقت، وانا كنت عالمه وقلت ليه راه غادي نجي، كان عارفني جاية. صافي وانا ندخل لقيت المحل خاوي، هو مولف عنده الرواج، لقيت المحل خاوي. اش هذا ما هذا؟ قلت ليه مال المحل خاوي ا محمد؟ قال لي راه كنت داير العصا، يلا حيدتها ملي قلت لي هاني جاية شديت الطاكسي وانا نحيد العصا، ما فيا اللي يهضر مع شي client اليوم. قلت ليه ياك لاباس؟ قال لي لا ما كاين باس. صافي دخلت، وهو المحل حيت عنده كبير، كراج كبير فيه دوك الصفوفه، كتدخلي لهنا وتدوري من هنا بحال دوك les rayons ديال les supermarchés، تدخلي لبلاصه ديال كذا وبلاصه ديال كذا، مدرق داك الشيء. صافي انا كندور في دوك الصفوفه وكنقلب السلعة اللي بغيت، وكنشوف الجديد ديال الزويوقات والجديد ديال البواطات والجديد ديال الكويغطات، وانا نشوفو مورايا كي الجن كي الجن العاشق واقف حدايا، وانا ندور لقيتو، تخلعت. قلت ليه إيه محمد؟ قال لي ما تخافيش الزين الزين، وهو يدير الشف ولوى عليا يديه بغى يعنقني. تصدمت وتخلعت، الصوت باش نغوت طفى ليا ومشى، وليت بحال ملي كيطيح عليك داك بوغطاط في الليل، انت كتغوتي ولكن انت راه ما كتغوتيش، انت راه كتغوتي وكتعيطي لامك وباك وحتى حد ما كيسمعك. مشى ليا الصوت وانا ندير ليه الشف وحيدت ليه يديه وهربت، وهو يجي مورايا عاوتاني وعنقني وقال لي غير بلاتي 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 غير نقول لك واحد الحاجة. قلت ليه محمد ومحمد حيد مني الله يقطع لك الجدر والطاسيله والنقطة والفصيله يا بوفوقيا يا moustache الضبع. انا ما لقيتش باش نتنمر عليه ولا نسبو ولا نعايرو، حيت حقا هو كان زوين، كان زعما عاطي العين الى حد ما. قلت له حيد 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 من قدامي، حيد ليا من قدامي نخرج من الكراج. كيقول لي شوفي الله يرحم لك الوالدين، بقى ليه غير يبكي وحمار وعينيه ناري. الراجل ملي كتكون عنده شي رغبة حيوانية في شي مراة كتهزي واحد وتحطي واحد السيد، ولا بقى ليه غير يبكي وعينيه دمعوا ويديه كيرجفوا، عينيه مطرطقين محلولين، عينيه تتحطوا فوق حنوكو. انا وكنبغيك ودابا غنعطيك اللي بغيتي، ها الفلوس بغيتي الفلوس، هدي المجر كامل، هزي كذا، وحافظ انا راه كنبغيك، عافاك غير خليني وغتكوني مرتي وغنجيب امي وهيك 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 وهيك. داك الراجل ما فهمتو انا، يا طاح ليا العجب. ويطلب ويزاو كيقول لي عافاك، وهو يهبط على ركابيه كيطلب كيقول لي غير تسناي. مع العلم انني انا ماشي شي وحده فائقة الجمال ولا شي شعر كيضرب الركبة ولا شي عينين ولا شي رموش، عادية محاديه الحيط، تشوفيني وتقولي الله يحسن العوان. صافي هو يمشي دق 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 وهز الفلوس من المجر 4800 درهم وقال لي هاكي هاكي اللي بغيتي من هذا الشيء، اديني كلي غير كوني ليا حفيظة. انا بغيت غير نسلم مازال الشوكة بلا دم، وقلت ليه صافي الا بغيتي نكون لك خطبني. قال لي راه عرفت غادي نخطبك، غنجي نتزوج بك، غير اجي دابا غير نعنقك ونبوسك. هو يدير دق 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 ومشى سد الباب. كان بقى واحد الباب للكراج كما قلت لكم مسدود ديال البيبان، وبقى داك الباب ديال الحلة، ودار ليه الزدري ودفعو جا عندي. قلت ليه والله الا اللي هوال يا امك يا حتى نغوت ونجمع لك عباد الله، انت اللي غتشوه ماشي انا. انا ما عندي سوق، عارفين الناس كنسوا. كون بغيت هاد الشيء كاع ما نبقى نسهر حتى 3 الصباح نصايب الشوكولاط ونبيع ونقرا ونمشي la fac ونجري ونجاري. وانا نهز واحد المدلك، كانت تما حدايا ديك الكوربه اللي فيها المدالك وفيها دوك الطراب وفيها المناقش وداكشي ديال الحلوة، وكنقول دراي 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 دراي، وكنضرب في داك الحديد ديال دوك الصفوفه، وكنقول وا عباد الله وا العداو. وهو كيغوت، مرة يشد فيا، مرة يعنقني، مرة يبغي يسد ليا فمي، ما بقى عارف ما يدير. انا نضرب ونقول ما ضربش، نغوت ونقول ما غوتش، ننتف شعري ونغوت ولا هذا وعباد الله سمعوني الناس، واخا السوق والهيلاله وما كاينش اللي يسمعك. وكنسمع داي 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 في داك الباب، وحلوا علينا الناس والشوهه والفضيحة والعطار ومول الحوايج ومول الحانوت اللي حداه والفضيحة الكبيرة. اش كاين اش ما كاين؟ قلت لهم دابا غتعيطوا للبوليس وعباد الله، جيت نتقدى وسد عليا، وميمتي ومول الحانوت، ياك شتيه كان داير القصبة وحيدها، ياك كنحل الباب وعباد الله. كنغوت ونقول ما غوتش. صافي هي هذيك، شهدوا معايا الناس ومشيت لدارنا وناضت الفضيحة والروينه، وجا هو كيطلب ويرغب، ومشيت لديكلاريت في الكوميساريه، وجا عندي تلاقى مع با ويبكي وما يقول ما بكيتش، وقال لي غادي ندير وعافاك وسمحي ليا وانا تقصدتك والنمره غلط، شوفي شي حل وكذا وكذا، وكيطلب في با وعطاه 6 المليون، مليون ينطح مليون، عاد تنازلنا ليه، عاد صافي طوينا القضية. صافي هادشي اللي وقع، وهذه هي القصة ديالتي مع مول لوازم الحلويات، والحمد لله بردت فيه القلب. ايوا مورا هذاك الشيء سد شي 15 يوم هو ساد، ما عمرو مازال حل، وتفضح في ديك الزنقة فاش كيبيعوا الناس كيهضروا، حنا غير مدينة صغيرة، تبخري درهم ديال الجاوي وبخرها كلها يشموها الناس، تعتصي في ال chantier ولا في الشارع وتقول الحمد لله، ويقول لك الاخر من الشارع الاخر يرحمك الله. المدينة صغيرة بزاف بزاف، اللي درتي تعرف. ايوا هي هذيك مورا داكشي رجع هو يا وحل المحل بشوية بشوية كياخذوا من عنده الناس وصافي. انا ما بقى عندي منين ناخذ لوازم الحلويات وداكشي اللي كيجيب واحد كيجيب داكشي ما دايرش. وليت على سعدي ووعدي كنشد طاكسي كبير، كنمشي للمدينة الكبيرة اللي تابعين ليها حنايا اللي قريبه لينا، كنتقدى داكشي بال quantité الكبيرة صافي وكنجي. وهذه هي القصة ديالي وهذا الشيء اللي وقع، وكملت في المشروع ديالي وخدمت وصافي، سمحت كاع في القراية وكملت في هذاك المشاريع وسهل عليا الله، ودرت واحد المحل درت فيه الشوكولاتة والحلوه وجبت البنات خدموا معايا، وهذا اللي كاين. وشكرا لكم بزاف على الاستماع.